جمهور الزمالك بيدفع تمن قلة حيلة مجلس الإدارة وجبن المدرب. مش فاهم كنت بتفكر في ايه؟ هموت واعرف ايه اللي اتقال بين الشوطين. الاهلي في اسوأ حالاته، من اول مجلس الاداره لحد بلاصم مش اللي واقف لهم على الخط. الكره خدمتك واديتك ضربه جزاء جابها لعيب بمجهود فردي تماما، ضاعت، اتعادت، وجت. ده كله اصلا بعد ما لعيبتك ضيعت جونين مؤكدين في اول 10 دقايق. الاهلي مفيش خطوره تماما، كل الظروف بتقول لك دوس وخلص، او على الاقل احرم الاهلي من الكوره. شوط اول مقبول ولكن جدا. هيهات، الزمالك عمل كل حاجه، مضيع جونين قبل البينالتي، انفرادين صريحين، واحد لادم لا مش ادم كايد بس بلدياته عداد دباغ، وواحد لناصر ماهر. الاهلي مفيش اي خطوره برغم من الاستحواذ، انما الزمالك واقف على رجله، مفيش اي خطوره للاهلي، ربنا يكملها بالستر. يعني فرق زي الجونه ووادي دجله بهدلوك لما سبت لهم الكوره، وبرضه مصمم وما اتعلمتش من غلطك، وردودك في المؤتمر الصحفي بارده زيك وزي تغييراتك. الله يحرق بلجيكا يا اخي. الاخر ما اقدرش الوم اللعيبه على حاجه، خصوصا بعد ما المدرب سلمهم تسليم اهالي، وللمره الرابعه بينقذ المنافس من اسوأ موسم ليه. اتمنى مجلس الاداره يقيل المدرب وكفايه عنده والله لسه فيها يا زميلي. لو وصلت لحد هنا في الفيديو شكرا، اعمل فولو ولايك وشير وسبسكرايب. اشوفكم ان شاء الله في ماتش المحله. سلام.